بسم الله الرحمن الرحيم. نداء الأرض المباركة إلى الأمة الإسلامية وجيوشها. يا جيوش المسلمين، أيها الضباط والأركان والجنود، من محراب المسجد الأقصى نناديكم بنداء الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. ونحذركم بقول الله تعالى: إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير.